كنت قاعدة وبص على اللابتوب وانا مصدومة ومش قادرة استوعب اللي انا شايفاه بعينيا. وبعد كده قفلت وقلت ايه ده يا كريم؟ ايه اللي انا شفته قدامي ده بجد ولا ايه؟ وازاي الحاجات دي وصلت لعندك؟ ممكن افهم؟ اتكلم وقول لي بسرعة. الحاجات دي اكيد متفبركة، انا هيحصل لي حاجة من اللي شفته. قال لي هي دي كانت حالتي بالظبط يوم ما طلقتك يا سيلة. ما كنتش على بعضي وما كنتش قادرة اصدق اللي عينيا شافته. غصب عني وقتها طلقتك وما قدرتش اقعد في البلد وسافرت، وكأن ربنا قدر ان انا اسافر اليونان علشان اكتشف هناك الحقيقة. قلت له حقيقة ايه؟ انا مش فاهمة اي حاجة من كلامك ده. اوعى يا كريم تكون مصدق الحاجات اللي انت شفتها دي عليا وعلشان كده طلقتني. صدقني لو عرفت ان انت طلقتني بسبب الفيديو ده عمري ما هسامحك ابدا، استحالة سامحك العمر كله. قال لي يا سيلة اعتقد ان دي فرصتي الاخيرة، خليني بقى اقول كل اللي جوايا وبعد كده قرري ان كنت هترجعي لي ولا لا. بس قبل ما اتكلم لازم تحط نفسك مكاني الاول واحكم على الموضوع من وجهة نظرك انتي مش من وجهة نظري، تمام؟ قلت له قول كل اللي عندك لان دي هتكون المرة الاخيرة اللي هديك فيها الفرصة، اتكلم يلا. قال لي بص يا ستي، بعد فرحنا كنا يومها مبسوطين قوي، ومجرد ما دخلنا الشقة وكنت بتكلم معاكي انت طبعا فاكرة المكالمة اللي جاتلي وكان قبلها في رسالة. انا كبرت دماغي من الرسالة خالص ومرضتش ابص فيها، بس قبل ما افتحها التليفون قاعد يرن بإلحاح وانت وقتها قلت له رد يا كريم. مجرد ما فتحت سمعت صوت واحدة بتقولي مراتك دي واحدة مش كويسة وطول عمرها داير على حل شعرها مع كل شاب شوية. ولو انت بقى مش مصدقني شوف الرسالة اللي انا بعتها لك، انت خسارة في البنت دي، اسمع الكلام يا كريم وطلقها، انا فاعلة خير. وبعد كده قفلت التليفون على طول. وقتها قفلت معاها وفتحت الرسالة وكانت فيديو ليكي بالمنظر اللي انت شفتيه قدامك ده. وقتها الشيطان لعب في دماغي وطلقتك على طول. انا كراجل كان صعب عليا قوي اشوف مراتي في الحالة دي، يعني تصرفي كان طبيعي قوي، بس بعد كده حسيت ان انا اتسرعت في ردة فعلي. وقتها سبت البلد واهلي وشغلي وكل حاجة وسافرت، والحمد لله ان انا سافرت اليونان لان هناك اكتشفت الصدمة الاكبر يوم ما فتحت اللابتوب بتاع نادر صاحبي. فتحت يومها بالغلط وشفت الفيديوهات دي كانت مبعوتاله من حد مصري ورسالة من نادر بيقول فيها ايوه كده هو ده الشغل المظبوط، شكرا قوي على الحاجات الحلوة دي. وقتها اتأكدت ان انت مظلومة وان كل اللي حصل ده والمكالمة والفيديو كان مجرد ملعوب اتعمل علينا. سبت كل حاجة في اليونان وجيت هنا يوم فرح على ماريا علشان اثبتلك ان انا كنت غلطان واطلب منك ان انت تسامحيني. ارجوك يا سيلة علشان خاطري لازم تسامحيني، ادوني فرصة اخيرة. ضحكت بصوت عالي من الوجع، قلت اسامحك؟ انت بتحلم ولا ايه؟ طيب عاوزني بقى اسامحك على ايه ولا ايه؟ على فرحتي اللي انت كسرتها وسبتني يوم فرحي، ولا على انك خليتني صغيرة قوي قدام الناس وقدام نفسي كمان؟ تعرف ان الكل كان بيبصلي بشماتة واللي يا عيني كان بيبصلي بشفقة. انت وصلتني لمرحلة الموت، انا بسببك شفت الويل يا كريم وجاي دلوقتي وتقول لي سامحيني يا سيلة. طيب يا ريت بقى تقول لي على طريقة اسامحك بيها بعد ما خليت سيرت على كل لسان وكل الناس كانت بتسأل هو ليه جوزها طلقها يوم فرحها. كل الناس كانت بتظن ان انا ماشي وحش. عاجبك اللي انت عملته فيا ده؟ اللي بيحب يا كريم عمره ما بيصدق اي حاجة وحشة على حبيبته، بيكون بيثق فيها اكتر من نفسه. لكن انت للأسف ما كنتش بتثق فيا. ده معناه ايه؟ معناه ان انت عمرك ما حبيتني. اما بالنسبة لنادر بيعمل معايا كده ليه؟ ومين بقى اللي بيساعده؟ ومين اللي اتصلت بيك يوم فرحنا؟ ده بقى اللي انا مش عارفاه ومش فاهماه ومش قادرة افهم هي ليه الناس بتكرهني بالشكل ده وانا عملت لهم ايه؟ انا حقيقي تعبانة ومش فاهمة اي حاجة، وليه الناس اللي حواليا بتعمل فيا كده؟ قرب مني كريم ومسكني وقال لي اهدي يا حبيبتي، اهدى علشان خاطري، دموعك دي غالية عليا قوي. اتعصبت وقلت ما تقولش كلمة حبيبتي مرة تانية، انا عمري ما كنت حبيبتك ولا هكون ابدا، ابعد عني. تعرف انا حاسة ان انا بكرهك دلوقتي،
أيوة يا كريم أنا بكرهك. وسبته وطلعت أجري من قدامه. كنت ماشية في الشارع وأنا ببكي، كل حتة في قلبي كانت بتبكي. أنا ظلمت نفسي قوي وعذبتها أكتر من اللازم، ويا ريت عشان حد يستاهل. لا، وفي الآخر بيطلب مني إن أنا سامحه. أنا اللي بطلب من قلبي دلوقتي إن هو يسامحني، لأن خليته يحب واحد زي كريم. معقولة يصدق عليا أنا الكلام ده؟ وإزاي يصدق الفيديوهات دي؟ ولما هو مش واثق فيا كده ليه كان بيتجوزني؟ كريم كان واقف وبيبكي، قعد يقول لنفسه أنا عارف يا سيلا إن أنا غلطت في حقك، بس هو الشيطان اللي وسوسلي إن أنا أصدق حاجة زي دي. بس أنا فعلا بحبك وعمر ما حبيت غيرك. أتمنى بجد إن انت تسامحيني. وقتها اتصل بماريا وحكالها عن كل حاجة حصلت ما بينا، وأنهى كلامه بجملة علشان خاطري يا ماريا طمنينا عليها أول ما توصل البيت، لأنها مشيت من هنا وحالتها كانت صعبة قوي. علشان خاطري وحاول معاها إن هي تسامحني. ردت وقالت حاضر يا كريم، هعمل كل اللي أقدر عليه علشان أرجعكم انتوا الاتنين لبعض، ومنهم لله اللي عملوا فيكوا كده واللي كان عاوز يفرق ما بينكم. وقفلت معاه التليفون. فضلت أجري في الشارع، وفجأة وأنا ماشية لقيت وائل قدامي. معرفش إيه اللي جابه قدامي في الوقت ده، وكان معاه حازم صاحبه. قال لي إيه ده يا سيلة؟ خير في إيه؟ ومالك كده شكلك بتغير؟ أنت بتعيطي ولا إيه؟ ما كنتش قادرة أرد عليه. رديت بصعوبة وقلت أنا محتاجة لك أوي يا وائل في الوقت ده، عاوزة أتكلم معاك ضروري. قال لي طيب ممكن تهدي بقى شوية؟ أنا يا ستي معاكي. حازم قال طيب يا جماعة هسيبكم أنا بقى دلوقتي، أشوفك الصبح بقى يا وائل. ومشي حازم صاحبه لما حس إن أنا عاوزة أتكلم مع وائل لوحدنا. وبعد ما مشي هديت شوية وقلت شفت يا وائل اللي حصل لي؟ قال لي اهدي وهنقعد في مكان وبعد كده تحكي لي إيه اللي حصل بالظبط. في فيلا خالد كانت صابرين وماما قاعدين هما الاتنين قدام التلفزيون. صابرين قالت هو ليه خالد اتأخر كده؟ انت يا حلوة، انت يا بوما، انت مش سامعاني ولا ايه؟ ردت ماما وقالت لها هو انت بتكلميني ولا ايه؟ صابرين قالت امال يعني هكون بكلم نفسي؟ هو انا اتجننت ولا حاجة؟ ايوه يا اختي بكلمك، ولما انا اتكلم يبقى ترد عليا كويس. ماما ردت وقالت خير يا ست صابرين، عاوزة ايه؟ وكنت بقى بتقولي ايه بالظبط؟ اتكلمي ولا دلوقتي خلاص السكوت نزل عليكي؟ ردت صابرين وقالت كنت بقولك ان خالد اتأخر قوي، هو ما قالكيش هو رايح فين؟ ماما قالت لها هو قايل ان هو رايح عند واحد صاحبه، وقال لي كمان ان هو هيتأخر شوية. لو انت تعبانة روحي نامي انتي وانا هقعد استناه هنا قدام التلفزيون. ردت صابرين وقالت وانا بقى ما استنهوش ليه؟ انا زيك بالظبط، ولا انت يعني فاكرة نفسك احسن مني ولا حاجة؟ لا يا اختي انا هقعد هنا استناه لغاية لما اشوف هيجي امتى. يا ترى هو فين دلوقتي؟ ويا ترى بيعمل ايه؟ خالد كان قاعد في مكتب علي وكان معاهم ضابط تالت اسمه رامي. خالد قال له خير يا علي، انت عاوز مني ايه؟ بقالك فترة كل شوية تيجي عندي، هو انا وانت من امتى بقينا اصحاب يعني؟ كل شوية تتصل بيا وتجيلي. وقف علي وقال له والله يا باشا انا ماليش الشرف ان انت تكون صاحبي، لان صحوبيتك تعر بلد بحالها. اتعصب خالد قال له انت ازاي تتكلم معايا بالشكل ده؟ وازاي بتكلمني كده؟ انت اصلا ناس انا ابقى مين؟ ضحك علي وقال له هو انا ما قلتلكش يا باشا؟ معلش نسيت اقولك ان انت اترفدت. شفت بقى المصيبة؟ مش بس كده، ده انت كمان معرض للسجن، ويمكن ما يبقاش سجن وبس، لا يا حضرة الضابط ده هيبقى اعدام ان شاء الله. قول يا رب. ومن سوء حظك ان هم كلفوني انا ان انا اللي اقبض عليك وحقق معاك كمان، وفي نفس الوقت عاوز اخد طاري منك. بقى انت بقى لما تشوف ان القانون عاجز انه ياخد حق ولادك تقوم انت تخرج مجرم من السجن وتديله الحرية كده من نفسك؟ لا مش بس كده، ده انت كمان قتلت ولي نعمتك والقائد بتاعك. انت عارف المفروض كانوا يقبضوا عليك من زمان قوي، بس انا بقى اللي طلبت منهم ان هم يستنوا شوية وانا اللي اقبض عليك وبنفسي. خفت ان انت تهرب، قلت بقى لازم اشغل دماغي واجيبك بطريقتي بعد ما اثبت عليك كل حاجة، والكاميرات فضحتك يا حضرة الضابط. استغرب خالد وقال لنفسه بس انا شلت كل الكاميرات اللي كانت موجودة في المكان، معقولة يكون عاوز يوقعني في الكلام؟ اتكلم وقال له قتل ايه ومجرم ايه؟ ومين ده اللي اترفد؟ انا اصلا مش فاهم اي حاجة من كلامك،
وبعدين انا ما عملتش اي حاجه، وبعدين هو انا متهم في قتل مين؟ اتعصب علي وقال له اخرس، انت حقيقتك خلاص اتكشفت، ومن سوء حظك ان كان في كاميرا انت سيادتك معرفتش توصل لها، هي دي بقى اللي متسجل عليها كل جرايمك، انت اخرك ونهايتك هتكون على ايد انا، بقى انت تقتل ابويا؟ ورفع عليه المسدس. في الوقت ده وقف الضابط اللي اسمه رامي قال له لا يا علي، خلي العدالة تاخد مجراها، ما توديش نفسك في داهية علشان واحد زي ده، كده كده هو خلاص انتهى. ونادى على العسكري وقال له خد المجرم ده من هنا، خده على الزنزانة. مشي خالد معاهم، قعد يقول لنفسه انا استاهل اللي بيحصل لي ده كله، هو انا ليه خفت من المجرم اللي اسمه ريشة ده؟ يا ريتني كنت سمعت كلام اللواء نعمان، لكن انا واحد غبي وخسرت شغلي وحياتي وبيتي وكل حاجة. يا ترى ولادي وزوجاتي هيعملوا ايه من بعدي؟ ويا ترى هيعملوا ايه لما يعرفوا الاخبار دي؟ صابرين فجأة حست بحاجة غريبة وقالت لماما انت يا ولية يا بومنتي، الراجل اتأخر بره كده ليه؟ هو ما قالكيش هو رايح فين بالظبط؟ قوليلي بصراحة، انت مخبية عني حاجة؟ ردت ماما وقالت يو بقى، هو انت كل شوية تسألي نفس السؤال؟ قلتلك يا ستي ان قال ان رايح عند واحد صاحبه اسمه تقريبا كده علي النعمان. ردت صابرين وقالت ايوه نعرفه، غريبة قوي، الراجل ده كان هنا من كام يوم وساب لي رقم تليفونه، انا هقوم بقى اتصل على اللي اسمه علي ده لما اشوف خالد هناك بيعمل ايه وازاي تليفونه مقفول لغاية دلوقتي. اول ما كلمت علي قعدت تقول يا مصيبتي، ايه الكلام اللي انت بتقوله ده؟ اكيد انت بتهزر مش كده؟ رد علي وقال لها لا مش بهزر يا مدام، هي دي الحقيقة اللي جوزك كان مخبيها علينا كلنا، وهو دلوقتي القانون هياخد مجراه، هو فاكر علشان ظابط يعني هيعمل بقى اللي هو عاوزه؟ مفيش حد في القانون يا مدام، يلا سلام. قفلت صابرين وقعدت تصرخ وتقول يا دي المصيبة، يا دي المصايب اللي بتيجي فوق دماغنا، انت السبب يا نهى، بومة من يوم ما دخلت البيت والمصايب كلها جاية علينا ورا بعضها، منك لله من اول ما دخلت علينا. استغربت ماما وقالت هو في ايه وايه اللي حصل ومالك كده قاعدة بتندبي؟ هو خالد حصل له حاجة ولا ايه؟ ما تتكلمي يا ولية انتي، انا مش ناقصة تعب اعصاب. ردت صابرين وقالت خالد يا حبيبتي اتسجن، شفت بقى يا مصيبة يا ادم النحس، ادمك كان نحس على الراجل، اعمل فيك انا بقى ايه دلوقتي؟ وكمان خسر وظيفته بسبب ان قتل اللواء بتاعه، وشك فقر من يوم ما شفتك. اتعصبت ماما وقالت وانا مالي اصلا بالموضوع ده، هو انا يعني اللي قلت له يقتل؟ ما تهدي شوية وخلينا نفكر هنتصرف ازاي. ردت صابرين وقالت نتصرف ده ايه؟ انت تاخدي بعضك بقى وتغوري من هنا، انت مالكيش مكان في بيتي، يلا يا بنت انت شوفي لك مكان بقى تعيشي فيه، لا تكوني عشمانة ان البيت ده هيكون بيتك وهسيبك تعيشي معايا هنا. لا يا حبيبتي، اللي ما تعرفوهوش بقى ان البيت ده مكتوب باسمي، يلا بقى اطلعي بره من غير ما ترد، وريني بقى عرض كتافك، غوري من هنا. مشيت ماما وهي كانت قاعدة تبكي، قعدت تقول لنفسها اروح فين دلوقتي بس يا ربي، اروح فين واجي منين؟ انا ما عنديش مكان اروحه، يا رب الطف بيا. فضلت ماما ماشية في الشارع بعد ما خرجت من بيت خالد بسبب صابرين اللي طردتها. كنت قاعدة مع وائل قدام البحر، قال لي اهدي بقى طيب وبطل عياط بقى، هو انت بتعيطي علشان كريم ما كانش واثق فيكي ولا علشان ايه بالظبط؟ قلت له ايوه طبعا علشان ما كانش واثق فيا. معقولة يا وائل اللي بيحب حد يعمل فيه كده ويأذيه بالشكل ده؟ لما هو عاوز يعذبه ليه كان بيقرب منه من الأول؟ أنا حقيقي مصدومة في كريم وقلبي رافض إني يكرهه بعد كل اللي عمله فيا، وبرضه لما بشوفه بحس إن أنا قلبي بيدق وبحس إن أنا لسه بحبه. وائل قعد يقول لنفسه علشان كده أنا خفت إن قلبي يحبك وقرب منك زيادة عن اللزوم، لأن عارف إن اللي بيحب حد ما بيقدرش ينساه بسهولة، زي ما أنا مش قادر أنسى أول حب في حياتي ولا عمر هنساه. قلت له وائل هو أنت سرحان في إيه؟ مش بكلمك يا ابني؟ قال لي أبدا يا ست أنا معاكي. المهم أنا عاوزة أقولك على حاجة مهمة قوي، جه الوقت اللي أقدر أتكلم معاكي فيها. أنت فاكرة الفلاشة اللي أنت لقيتيها في الفيلا عندكم؟ قلت له أيوة، بس إيه علاقة الفلاشة بكلامنا دلوقتي؟ هو في إيه يا وائل؟ قال لي الفلاشة دي كان فيها نفس الفيديوهات اللي انت شفتيها على اللابتوب بتاع كريم اللي وراها لك النهارده. تعرفي بقى ده معناه ايه؟ قلت له معناه ايه؟ قصدك يعني ان اللي عمل الحاجات دي في البيت عندنا
واكيد مفيش غيرها، يا اما عنود بنت عمي او مرات عمي. مش ده قصدك برضه يا وائل؟ قال لي بالظبط كده. انت لازم توقفيهم عند حدهم وتعرفي هما ليه بيعملوا معاكي كده. اكيد في حاجة غير ان هما بيكرهوكي. الكره والحقد ممكن يخلوهم يعملوا معاكي مشاكل زيهم زي اي حد، انما بقى يشوهوا سمعتك بالشكل ده ويعملوا فيديوهات ويفبركوها، دي بقى وراها حاجة كبيرة قوي، اكيد حاجة احنا مش عارفينها. انت عارفة بقى مين اللي ممكن يقدر يفيدنا في حاجة زي كده؟ قلت له مين؟ قال لي والدتك. انت في مرة قلت لي ان والدتك لسه عايشة، انت لازم تدوري عليها بأي طريقة وتعرفي هي فين بالظبط، اكيد هي اللي هتساعدك. انا متأكد ان في حاجة متدارية. قلت له بس كريم قال لي ان هو شاف الفيديوهات دي عند نادر صاحبه على اللابتوب بتاعه. طيب هو نادر بقى ليه عمل كده؟ قال لي نادر ده هيكون طرف من ضمن اطراف كتيرة قوي، انت لازم تدوري وبمساعدة والدتك هتوصلي، وانا متأكد ان هي هتقدر تساعدك. وعلى فكرة يا سيلا، كريم لسه بيحبك، بس هو زيه زي اي راجل شرقي، لو شاف حاجة زي دي هيكون ده رد فعله. يعني اللي عمله كريم كان رد فعل طبيعي. يا ريت بقى تدي لنفسك فرصة تانية وانتوا الاتنين حاولوا توصلوا للحياة مع بعض. قلت له اوعدك يا وائل ان انا فعلا ممكن اعمل كده. انا بقى تعبانة دلوقتي قوي، همشي وهكلمك لما اوصل البيت. قال لي ماشي يا ستي وربنا معاكي. مشيت وانا قاعدة افكر في كل الناس اللي حواليا اللي عاوزين يأذوني. طيب هو انا عملت لهم ايه علشان يعملوا معايا كده؟ هو انا وحشة للدرجة دي عشان يعملوا معايا كل الحركات دي؟ انا حرفيا تعبت من كل الناس اللي حواليا، حاسة ان هم منافقين قوي الا من رحم ربي. وصلت البيت وطلعت على اوضتي وكنت لسه هنام، لقيت ماريا بتخبط عليا. قالت لي اسمحي لي ادخل؟ قلت لها ايوه طبعا يا ماريا، تعالي يا حبيبتي انا اصلا مش جاي لنوم. قالت لي عامله ايه يا سيلا دلوقتي؟ قصدي يعني قلبك عامل ايه؟ انا اختك، خلي بالك وبحبك قوي، وربنا يعلم ان انا مش عاوزالك غير الخير. وبصراحه انا جيت اقعد معاكي زي ما طلب مني كريم، لان هو نفسه يطمن عليكي ونفسه قوي ان انت ترجعي له. قلت لها القلب بيعرف مين اللي بيحبه ومين اللي بيكرهه، وانا عارفه ومتاكده قوي ان انت فعلا بتحبيني يا ماريا وبتتمني لي الخير. موقفك معايا النهارده اثبت لي الكلام ده. بصي يا ماريا، انا بفكر فعلا ان ندي القلب فرصه، واوعدك ان انا هرجع لكريم في اقرب وقت. حضنتني وقالت ربنا يفرح قلبك، وانا يا ستي هكون معاك وجنبك طول الوقت، ومستحيل اتخلى عنك ابدا، ومستحيل كمان اخلي اي حد يأذيكي. يلا بقى سيبك تستريحي دلوقتي، تصبح على خير يا حبيبتي. ومشيت ماريا من عندي ومسكت تليفونها واتصلت على كريم وقالت له خلاص سيلا وصلت البيت بالسلامة، وعلى فكرة هي وعدتني ان هي هتفكر ان هي ترجع لك تاني وهيكون في اقرب وقت. يلا بقى يا كريم تصبح على خير. قال لها يا رب يا ماريا، انت بجد احسن واحدة في الدنيا، ما كنتش اعرف ان انت جدعة قوي. قالت له ربنا يسعدكم انتوا الاتنين. يلا بقى انا هروح انام، الوقت اتأخر قوي. ماما زهقت من كتر ما هي ماشية في الشارع، قعدت تقول لنفسها احسن حل دلوقتي ان انا اروح بيت رأفت، انا متأكدة ان بنت اكيد هناك وبنت اكيد مش هتطردني. ورجعت من سرحانها واتصدمت من اللي شافته. يا ترى نهى شافت ايه وصدمها بالشكل ده؟ وفعلا لو رجعت بيت رأفت وسيلة قابلتها هتتصرف معاها ازاي؟ هتتقبلها ولا هتطردها زي كل مرة؟ وكمان خالد هيتصرف ازاي؟ هيفضل مسجون ولا هيحاول ان هو يهرب من السجن؟ وصابرين ونهى هيتصرفوا ازاي في المصيبة اللي حصلت لخالد؟ كل ده واكتر هنعرفه الحلقة الجاية ان شاء الله. عاوز اقول لكم ان الاحداث اللي جاية هتكون حلوة جدا، علشان كده ياريت محدش يتأخر، وما تنسوش تعملوا لايك للفيديو واشتراك في القناة. واشوفكم بكرة على خير يا اجمل متابعين.